السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناه بدر برو. هذا الفيديو ان شاء الله غادي ندير لكم طريقه تسجيل في مباراه ضباط الصف بالنسبه للقوات المسلحه الملكيه الجويه والبحريه وحتى البريه. دونك كما كتعرفوا ان المباراه ديال ضباط الصف خاصه بالناس ديال الاداب وخاصه بالناس ديال العلوم. الوغ ما تنساوش ان قبل ما نبداو الفيديو ما تنساوش انكم تشتركوا في القناه وتضغطوا على زر الجرس وكذلك اللايك باش يوصلكم الجديد. وبغيت نقول لكم عندنا قناه احتياطيه ثانيه اللي كنبارطاجي فيها بزاف ديال الفيديوهات بخصوص التوجيه. الوغ نبداو على بركه الله، ندخلوا الموقع غادي نخلي لكم في الديسكريبسيون، غادي تدخلوا مباشره للموقع. كما كتعرفوا الناس اللي عندها التليفون غادي تدخل الموقع من الديسكريبسيون. ابخي غادي تضغطوا على هاد ثلاثه النقيطات اللي كاينين هنايا. من بعد من تضغطوا ثلاثه نقيطات ديروا هاد فيرسيون بور اورديناتور. كما كتعرفوا هذا هو الموقع والمعلومات كاينين هنايا. بالنسبه للناس اللي ما عندهاش مع اللغه الفرنسيه يمكن لكم انكم تشونجيو اللغه من هنايا، تختاروا اللغه العربيه. الوغ دابا نبداو في عمليه التسجيل. قال لك يرجى ملء الاستماره التاليه، يعني هاد الخانات كاملين الزاميين انك تعمرهم كاملين. الا ما عمرتي شي خانه راه ما غاديش يتم تاكيد ديال الطلب ديالك. كما تعرفوا هنايا الاسم العائلي غادي تكتبوا الاسم العائلي ديالكم. وهنايا غادي تكتبوه باللغه الفرنسيه لو نو. هنا الاسم الشخصي ديالكم غادي تكتبوه باللغه العربيه، وهنا غادي تكتبوه باللغه الفرنسيه. ابخي غادي ديروا الحاله العائليه. الحاله العائليه غادي ديروا عازب، ما كاين شي واحد اللي مزوج ولا هذه، غادي ديروا عازب. ابخي غادي ديروا الجنس غادي تختاروا، يعني الا كنت ذكر غادي دير ذكر، كنت انثى غادي دير انثى. المهم بالنسبه للاسم الشخصي ديال الاب، الاسم ديال الاب ديالك غادي ديروا هنايا باللغه العربيه. ابخي هنا غادي دير لو برينون دو بير، يعني الاسم العائلي ديال او الاسم الشخصي ديال الاب باللغه الفرنسيه. وخصك ضروري انك تكتب الاسم العائلي كما او الاسم الشخصي كما كاين في لاكارت ناسيونال. الا كان غلط بسيط في التسجيل راه الطلب ديالك غادي يترفض من طرف اللجنه. دونك هنا الاسم الشخصي والعائلي للام غادي ديروه باللغه العربيه. كذلك هنا لو نو اي برينون دو لا مير، يعني الاسم الشخصي والعائلي باللغه الفرنسيه غادي ديروا هنايا كما في لاكارت ناسيونال ديال الام ديالك. ابخي غادي دير هنا رقم البطاقه الوطنيه ديال المترشح، يعني البطاقه الوطنيه ديالك سواء يعني على حساب كل واحد ورقم البطاقه الوطنيه ديالو. هنا غادي دير رقم الهاتف النقال، وحاول انك دير الرقم ديال التليفون ديالك اللي خدام واللي كتخدم به، يعني يكون اللي تخدم به ديما، باش انهم الا اتصلوا بك ولا وقع شي مشكل كيسيبوا عندك التليفون يعني شغال. هنا كديروا تاريخ الميلاد، يعني التاريخ ديال الازدياد ديالك. هنايا تأكيد البريد الإلكتروني. هذا البريد الإلكتروني حاولوا أنكم تكتبوا بريد إلكتروني صحيح، وحاولوا أنكم تأكدوا منه لأنه غادي تحتاجوه منين تجيو تعمروا الاختيارات، أو منين تجيو تعمروا الاختيارات ديال الصف ديال القوات المسلحة الملكية الجوية والبحرية والبرية. دونك هنايا دير البريد الالكتروني عاد عاودو كما هو. وهنايا غادي دير كلمه السر. هاد كلمه السر غادي ديرها جديده، يعني حاول دير البريد الالكتروني ديالك اللي خدام به في التليفون، وكلمه السر غادي ديرها جديده هنايا. ابخي غادي دير هنايا غادي تعاود كلمه السر. هنايا المدينه غادي دير المدينه اللي كتسكن فيها، على حسب كاين عنده الريج اجدير الحسيمه اصيله كل واحد وفيه كيسكن. هنايا بالنسبه للجهه، جهه فاس مكناس او الجهه ديال طنجة تطوان الشرق، انا جهه فاس مكناس. ابخي ديروا العنوان ديالكم. العنوان ديالكم اما انكم ديروه باللغه العربيه ولا باللغه الفرنسيه، ما كاين حتى شي مشكل. وديروا العنوان كما هو في لاكارت ناسيونال، وحاولوا انكم ما ديروا حتى شي غلط. وهنايا غادي تختاروا الجنسيه. لدي جنسيه ثانيه، الا كنت كتقرا في اوروبا ولا شي حاجه كدير جنسيه، الا كانت عندك جنسيه اوروبيه ومغربيه غادي دير لدي جنسيه ثانيه. الا كانت عندك فقط جنسيه مغربيه غادي دير لدي جنسيه مغربيه او مغربي الجنسيه. هنايا الشعبة غادي تختار الشعبة ديالك، مثلا شعبة علوم الفيزياء أو علوم الحياة والأرض أو علوم رياضية على حساب الشعبة اللي داير انت، أو علوم إنسانية بالنسبة لأصحاب الآداب. دونك أنا نختار علوم الحياة والأرض.
بالنسبة هنايا المستوى الدراسي السنة الثانية البكالوريا الجاري. إلا كنت كتقرا في البكالوريا حاليا خصك دير هذا الاختيار الأول واللي هو السنة الثانية من البكالوريا الجاري. إلا كنت كتقرا يعني إلا كنت كتقرا في لافاك، عندك العام الأول في لافاك ولا العام الثاني في لافاك، وبغيت أنك تسجل في المباراة ديال ضباط الصف، حاول دير أن عندي يعني اختيار المستوى الدراسي بكالوريا فقط. والمستوى الدراسي بالنسبة للجذع مشترك ما غاديش تحتاجه. هنا اختيار المؤسسة التعليمية، يعني المؤسسة اللي قريت فيها واش هي وطنية ولا أجنبية. كاين مؤسسات في المغرب أجنبيين ديال أوروبا وديال الدول الأخرى. دونك أنت دير يعني قريت في مدرسة عمومية غادي دير مؤسسة تعليمية وطني. غادي دير هنا اختيار اللغة. بالنسبة للغة اللي كتقرا اللغة الأجنبية ديالك الثانية، سواء كنتي كتقرا الإنجليزية غادي دير اللغة الإنجليزية، كنتي كتقرا الألمانية غادي دير اللغة الألمانية، وكنتي كدير اللغة الإيطالية ولا الإسبانية غادي دير الإسبانية ولا الإيطالية. دونك أنا كنقرا اللغة الأجنبية الثانية غادي ندير الإنجليزية. وعلى حساب كل واحد وعلى حساب كل مدينة كاينين الناس كيقراو الانجليزيه وكاينين الناس كيقراو الاسبانيوليه، وعلى حسب المدرسه والمدينه. هنا الرقم ديال المسار ديالك، هذا الرقم ديال المسار هو ديك الاس او لا ديك الان اللي كيكون. هذا الرقم ديال المسار ضروري انكم ديروه وغادي تحتاجوه من بعد في التسجيل ديال المدارس الاخرى. دونك هنايا غادي تكتبوا هذا الرمز هذا اللي كاين هنايا، غادي تكتبوا هذا الرمز هذا اللي كاين هنا كما هو هنايا. غادي ديروا باغ اكزومبل جي سي لانه فيه لي ماجيسكول ولي مينيسكول. حاولوا انكم تتبعوا لهاد القضيه لانه كاينين بزاف ديال الناس كيكتبوه كامل ماجيسكول ولا كامل مينيسكول وكيبغيو ياكدوا الطلب ديالهم وما كيبغيش يتاكد ليهم، كيقول لهم يعني كاين شي غلط في شي بلاصه. الوغ غديروا جي سي ام اف اس ان وديروا هنايا قرأت وأوافق على الإشعارات القانونية، ضروري أنكم ديروها. وهنا أشهد بأن المعلومات المقدمة صحيحة وأن أي عدم توافق سيؤدي إلى الرفض التلقائي للملف. أبخي مني كتعمروا هاد المعلومات ديالكم كاملين كديروا تأكيد. مني كديروا التأكيد كتجيكم واحد الرسالة في الإيميل. إلا كنتي أول مرة كتسجل في هذا الموقع ديال ضباط الصف وما كنتيش يعني ديجا تسجلتي في الضباط، اول مره كتجيك واحد الرساله في الايميل كيقول لك انك خصك تاكسبتي باش انك ملي كتبغي دير تسجيل الدخول باش دير الترشيحات ديالك كتدخل بالايميل. كيبغي يدخل لك الايميل باش ما يقولكش كلمه سر خاطئه. الوغ كما كتعرفوا ملي كديروا تاكيد بالنسبه للناس ديال اللي اول مره كتسجل في هذا الموقع كتمشي للايميل ديالها وكدير اكسبتي باش انه يمكن لهم انهم يولجوا بالايميل ديالهم باش يعمروا الترشيحات ديالهم. بالنسبه للناس اللي سجلوا في مباراه ديال الضباط في الاول يمكن لهم بلا ما يمشيو للايميل ياكدوا الطلب ديالهم انهم ديريكتومون انهم يمشيو يديروا حساب. من بعد حساب يديروا تسجيل الدخول. هنايا في تسجيل الدخول غادي تكتبوا الايميل او البريد الالكتروني ديالكم اللي ديرتوه البريد الالكتروني ديالكم اللي ديرتوه في اثناء التسجيل. وهنايا غادي ديروا كلمه السر ديالكم. من بعد ملي كديروا هذا البريد الالكتروني كلمه السر كديروا ولوج. الوغ كما كتعرفوا ها هو دخلنا دابا الموقع. دابا يمكننا اننا نعمروا الترشيحات. كما كتعرفوا ان كاين سلك تلاميذ ضباط الصف القوات البريه، كذلك سلك تلاميذ ضباط الصف القوات الجويه، وكذلك سلك تلاميذ ضباط الصف القوات البحريه، وكذلك سلك تلاميذ ضباط الصف المصلحه الصحه العسكريه التابعه للقوات المسلحه الملكيه. كما كتعرفوا انه عندكم حق انكم تختاروا 3 ديال الاختيارات بالنسبه لضباط الصف القوات المسلحه الملكيه البريه يعني سلك تلاميذ ضباط الصف القوات المسلحه البريه، وكذلك سلك تلاميذ ضباط الصف مصلحه الصحه العسكريه. دونك بين هاد الجوج خصكم تختاروا 3 ديال الاختيارات اللي غادي او 3 ديال الترشيحات اللي غادي تعمروهم. بالنسبه لتلاميذ سلك ضباط الصف القوات المسلحه الجويه عندكم يلا واحد الاختيار اللي غادي ديروا واللي خاص بالناس ديال العلوم فقط. بالنسبه لسلك تلاميذ ضباط الصف القوات المسلحه الملكيه البريه عندكم حق انكم ديروا 2 ديال لي شوا وحتى 3 ديال لي شوا. دونك مثلا نختاروا سلك تلاميذ ضباط الصف القوات البريه.
من بعد كما كتشوفوا بزاف ديال التخصصات كاينين هنايا، وكل تخصص كاين تخصص خاص بالإناث والذكور، وكاين تخصص خاص غير بالذكور، وكذلك كاين تخصص خاص بالبكالوريا بالناس اللي عندهم بكالوريا علمية، وكاين تخصص خاص بالناس اللي عندهم بكالوريا أدبية. كما كتعرفوا هنايا كاينين المصالح الاجتماعية اللي هي زوينة بزاف وصالحة الإناث وحتى الذكور، حتى هما يمكن لهم انهم يولجوا ليها. كما كتعرفوا هنايا دير جوج او لا دير سويفونت غادي يديكم الباج اخرى اللي فيها التخصصات الاخرين. كما كتعرفوا كاين المواصلات، كاين الخياله، كاين بزاف ديال التخصصات هنايا. مني لا بغيتو يعني شي تخصص كدير وضع الترشيح، خصك تكون مأكد انك انت باغي ديك التخصص، حيتاش الا عمرتي ديك التخصص ولا درتي ديك التخصص راه ما يمكنلكش انك تغيره ولا انك تموديفيه. يعني ضروري تختاروا التخصص اللي باغيين نتوما، وحاولوا انكم التخصص اللي عنده اكثر اهميه ديروه في الشوا الاول ديالكم. عاد اللي اقل اهميه او لا اللي ما باغينوش نتوما حاولوا ديروه في الشوا الثالث ديالكم او في الاختيار الثالث ديالكم. بالنسبه حاولوا انكم تطلعوا على المعلومات اللي هنايا بخصوص المدارس. انا ما نقدرش انني نشرح لكم كل تخصص على حده لانه غادي ياخذ لي بزاف ديال الوقت في الفيديو. كما كتشوفوا ها هما بزاف ديال المدارس هنايا ديروا وضع الترشيح وغادي تدخل لكم المدرسه اوتوماتيكمون. بالنسبه للشروط راه تما كاينين الشروط. هنا سلك تلاميذ ضباط الصف القوات الجويه. بالنسبه للقوات الجويه كاينه تلاميذ ضباط الصف القوات الملكيه الجويه، واللي هي كاين فيها تخصص واحد واللي خاص بالناس ديال العلوم، هما اللي يمكن لهم انهم يديروا هذا التخصص هذا. يمكن لك دير وضع الترشيح الا بغيتي يعني الشروط يعني الطول والشروط الاخرى اللي او الوثائق اللي الشروط اللي خصهم يتوفروا فيك باش انك تسجل في هذه المباراه هذه او لا في هذه المباراه ديال الالتحاق بمؤسسه تكوين القوات المسلحه الملكيه. لابد من انك تطلع على الشروط خصهم يتوفروا فيك. اولا بكالوريا علميه، ثانيا النوع او سنه الحصول على البكالوريا. كما واحد سولني في لي كومونتير قال لك واش انا عندي بكالوريا 2018 واش يمكن لي انني نتسجل في المباراه ديال ضباط الصف؟ لا خويا ما يمكن لكش، لانه البكالوريا المطلوبه هي 2019 2020 2021. هذه نقطه مهمه لانه شحال هذه كانوا كيقبلوا فقط 2020 2021 يعني عامين من بعد الباك. كما كتعرفوا هنايا كاين تلاميذ ضباط الصف للقوات البحريه. حاولوا انكم تطلعوا على هذا الاخر. عندكم حق في اختيار واحد لانه فيها مدرسه واحده. حاولوا انكم تطلعوا على الشروط وتفهموا مزيان يعني التخصص ديال كل مباراة لانه مهم. دونك كما كتعرفوا هذه هي الطريقه ديال التسجيل، وبغيت نذكركم انه اخر اجل غادي يكون ان شاء الله 1 في شهر 6 2021. بالنسبه للناس اللي مازال ما تسجلتش ما تحاولش انها تسرع، يعني تسجل على خاطرها، تحاول انها تسول، تحاول انها تعرف التخصصات اللي مزيانين التخصصات اللي ما مزيانيش، ولهذا غادي تقدر تفهم كل شيء. دونك ما نطولش عليكم الفيديو. هذه هي طريقه التسجيل في مباراة الولوج لضباط الصف. نتمنى لكم التوفيق والنجاح في المسيرة ديالكم الدراسية أو في البكالوريا. بالنسبة للناس اللي مقبلين للامتحان البكالوريا الله يوفقكم والله ينجحكم. هذا هو الفيديو، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وأراكم في الحلقة القادمة إن شاء الله.